السلام عليكم، ça va؟ ان شاء الله تكونوا كامل bien. رانا في ولاية المنيعة، ان شاء الله يبارك. هذا ال vue، شوف الصحراء خاوتي، واحد السخانة تقتل. Essentiel خاوتي، رايح الشعري، رايح نحفف، ندوش، نرقل اموراتي، ندورو شوية في المنيعة centre-ville. هيا وهي peace. ما تنساوش باللي تفرجونا مليون، وصلنا مليون بنادم تفرج الفاقوره هادي. ميرسي بزاف وربي يحفظكم، والقادم افضل ان شاء الله. اي les amis، رانا في المنيعه، مرحبا بكم. وين في المنيعه؟ نشربو تاي، هذا هنا يبيع تاي. She got me going psycho. She got me going down. Got me living on the tightrope. She got me going down, down, down. مع التاي. كان الشاي كيما تاع المنيعة، هو اللي قال. والله خاوتي علامة. كملت حففت شعري، المهم نروحو واحد القصر يقولوا له قصر تاع المنيعة، نضربو فيها دورة ونجيو. هذا l'hôtel تاع المنيعة، فندق المنيعة. فندق البستان. رايحين لواحد القصر تاع المنيعة، نكونوا وصلوا ليه يعني ابي. هذا هو القصر، هاو انا قربنا نوصلوا. خاوتي بعد معاناة ومشي وسخانة وصلنا للمنظر الجميل هذا. على باليش est-ce que نطلعو، والله ما على بالي، بصح مادام وصلت هنا نطلع. مادامني وصلت هنايا يسموني نطلع. حاجة شابة وحاجة مليحة، منا تغيت معرفتش. خاوتي نطلع، هيا نطلعو كيف كيف. تبان لكم سهلة يا ولدي، سخانة صح. خاوتي والله لا صعيبة، والله لا صعيبة، والسخانة السخانة خاوتي والله لا متعة. اما كي تفواياجي وتعرف الولايات تاعك وتشوف الجزائر، قسما بالله هي تبان راك في مصر، والله ما على بالي واحد الشعور هكا ما نقدرش نوصفه لكم. المهم peace منيعة، هذا ال vlog الاول، مازال ال vlog ال deuxième ان شاء الله نديرو حاجة شابه، ان شاء الله ولنا في رواحكم. و dédicace جميع واحد يتبع فيا، و dédicace ناس عين عبيد وناس قسنطينه وناس الخروب وناس وهرن وناس Alger والحراش، كاع اللي يتبعوني. وميرسي بزاف على المليون قلت لك متابع، ان شاء الله نوصلوا المليون. وميرسي بزاف على المليون مشاهده الفيديو تاعي، والقادم افضل ان شاء الله. وميرسي على 5 K، ان شاء الله 6 K، 7 K، 10 K، 20 K، 30 K، 50 K، ان شاء الله نوصلوا للمليون. السلام عليكم، نموت عليكم. منين؟ من المنيعه. Welcome to منيعه.